علامة الساعة يا خوتي صافي بانت. الله أكبر. اللي ما كيصليش يرجع يصلي، ديروا الخير، بعدوا من السيئات، بعدوا من الذنوب. هاد الدنيا غادا بسرعة لواحد الحاجة اللي ما عالم بها غير الله سبحانه وتعالى. ظهور جفاف نهر الفرات الإخوان، والذي يعتبر من علامات الساعة، جفاف نهر الفرات وظهور جبل من ذهب. تخيلوا معايا الناس غير كيهزوا هكا وكيجبدوا الذهب، صراحة لا إله إلا الله. تخيلوا معايا الناس، العيالات، الدراري الصغار كيهزوا بهكا وكيجبدوا الذهب، غير كيستيو غير الذهب. فين غادي ينفعني هذا الذهب إلا كانت هذه علامات الساعة الكبرى؟ بغيت اموال الدنيا الا كانت هذه علامات الساعة، الا كانت الدنيا صافي غتمشي، الا كنت غادي نمشي الله هو ما رضاش عليا. لا اله الا الله. رددوا معايا يا اخوان، لا اله الا الله. الاخوان استغفروا الله في التعاليق، دعيوا مع المسلمين. انا كنقول يا ربي دينا عنده هو راضي علينا يا ارحم الراحمين. vraiment كاينين بزاف ديال علامات الساعة بانوا ديال بصح الاخوان.